واحد السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بصحة جيده. هنا كما كتشوفوا اخوتي، جات عندي واحد السيدة جارتنا عطاتني دوك الحوايج، الله يخلف عليها ويعطيها الخير. كما كتشوفوا الحوايج لبنتي، بنتي عندها 6 شهور دابا، كبارين عليها ولكن غادي نخبيهم لها تيجيو قدها وصافي. هنا كما كتشوفوا هاد الصايه والشورت والكولون منمر، اختي المنمر. وانا بيجاما كما كتشوفوا، بيجاما هادي ما عنديش حتى انا اللي كبيره. ايوا كما كتشوفوا اخوتي، هنايا شديت هذيك الخضرة اللي كانت عندي في الثلاجه، كان عندي واحد الدنجاله وخيز وداكشي اللي بقى عندي وبطاطا، وزدت عليهم اخوتي شي فلفله جبدتها باش نقردها نيت نديرها في الفريغو وداكشي، وزدت عليها واحد الجوجات حتى هما درتهم معاها. ايوا نتوما اخوتي تبعوا معايا الفيديو. كما كتشوفوا هنايا نقيت البطاطا، وهذه هي الخضيره ديالي اخوتي. كما كتشوفوا هنايا زدت عليهم كما قلت لكم هذيك الفلفله الحمراء وخضره زدتها هنايا. صافي غادي نبدا نقرد داكشي عشوائي، ما كاين لا قراده لا والو، صافي غنبقى غنشدو نقرد. ايوا هنايا جبت داك البانيو بديت كنقرد فيه داكشي مكعبات وصافي. ايوا كما كتشوفوا هنايا بديت كنقرد اخوتي، صافي قردت خيزو، قردت ديك الفلفله حتى هي قردتها. غنزيد عليها واحد شوية تاع الدجاج كان عندي في الفريغو، واخا ما جبتوش، ما كنتش عواله، ما جبتوش من قبل، ما درتوش يدير يطلق. ايوا غنديروه هكاك اخوتي غادي يطيب. ايوا صافي هنا زدت عليه شوية الزيت البلدية ونزيد عليه العطريه ديالي كما هذا العطريه كاملة. صافي هنايا درت التحميره، درت الخرقوم، درت سكينجبير، درت البزار، درت الملحة. ايوا صافي هنا كما كتشوفوا زدت هذاك الطريف ديال الدجاج. هنايا راه زدت نص حامضه مصيره وزدت الزيتون مقطع، كان عندي داكشي اللي كان عندي قلت لكم في الثلاجة جبدتو درتو. ايوا هنايا كما كتشوفوا زدت داكشي في الكسكاس، غادي نديرو هنايا يطيب كما كتشوفوا اخوتي. وهنايا دزت لهذيك الفلفله قلت لكم كانت عندي مع دابا مع البرودة ما كنقلي ما والو، صافي كتبقى ليا سميتها هذه الفلفله، وعندي الثلاجة كتعمر ليا بالماء كتخسر ليا الخضرة. ايوا صافي هنايا خوتي هاد الفلفله راه باقا جديدة، غير الثلاجة ملي كتهبط الماء ودار خسراتها ليا. ايوا هنايا شديتها بديت كنحيد لها داك القلب وكنقيها من الداخل، ما ربنا تكون شي دوده ولا شي حاجة. وصافي وكنحيد لها داكشي اللي خاسر كنحيدو هنايا كما كتشوفوا. ايوا غادي ندوز اخوتي نقطعها كاملة. هنايا بديت كنقطعها طويلة باش نديرها في الفريكو في رمضان، ندير بها نديرها في سميتو، نديرها في البيتزات، نديرها في اي حاجة نحتاجها نلقاها. ايوا هنا بديت كنقطع في الفلفله كما كتشوفوا، تقطعتها كاملة. غادي نغسلها هنايا، غسلتها وراه درتها كتقطر على جنب. ندوز نغسل دوك الماعن بالزربه، ندوز عليهم باش تبقى ليا الكوزينة نقية. ايوا هنا كما كتشوفوا دزت لهاديك مطيشه كنت طيبتها من قبل، زدت هنايا بديت كنطحن فيها. ايوا خوتي هنا من بعد ما طحنتها غنديرها في sachet ولا هادي ونديرها في الفريغو. ايوا هنا كما كتشوفوا طابت ليا العشيوه ديالي، ها نتوما كلشي طاب ودغيا طابت، جات فتية زوينة كاع الخضرة طابت، لا خيزو ولا كلشي. ايوا كما كتشوفوا اخوتي جات بنينه صراحة ولذيذه، والله يدومها علينا نعمه. ايوا ديال العشيوه ديالنا، اللهم لك الحمد، وكنقول لكم بسلامه عليكم.